عسلامة الناس الكل. اليوم باش نحكي في موضوع حكيت فيه سابقا، واللي هو الاضطهاد المسلط على الناس فيما يتعلق بلون بشرتهم. هذايا فرضته احداث مؤخرا قريتها، اللي هو ثم طفل صغير اضطهدته المعلمة نتاعو خاطرها تتوحم على خاطره يعني اسمر وداكن اللون، وحطته اخر القسم وقعدت تقول له في كلام وابل من الشتائم معناها اللي تخص لون بشرته. ومن بعد اللي بعد العام اللي بعده زاد كيف كيف اضطهاد، واللي هو طفل تعقد ومرضت ومازال صغير. نحب نفهم علاش تعملوا هكاكا. هذا ال message نتاعي مسلط وموجه للعباد اللي تعمل هكاكا. علاش تفرقوا بين الناس باللون؟ اش معناها لون؟ اش معناها؟ اول حاجة كان تمنوا بربي وتخافوا من ربي وتقدروا ربي وتحترموا ربي وتحترموا نفسكم، ما عادش تميزوا بين حاجة خلقها ربي. ربي خلق الاحمر والاصفر والابيض والقمحي والداكن اللون والاسود. ربي خلق راهو، لا انت ولا انا، ماهوش مصنوع باش تجي تقول والله هذا في défaut. شكون انت؟ هل انت لك التاهيل انك تقول حاجات على خليقة ربي؟ أول حاجة والله نجم أنا نقول هذاك فلان مش متربي ما يعجبنيش، إيه أما عنديش الحق نقول ما خيبوا على خاطره أسمر. إيش معناها أسمر يا ولادي؟ إيش معناها أسمر؟ ما أسمر راهي لون بشرة، راهي لون بشرة. يزيو من اضطهاد الناس، يزيو ما نعطيش لولدي الوحدة سمرة، يزيو ما نعطيش لبنتي ما نعطيش بنتي الواحد أسمر، يزيو. إذا هما يحبوا بعضهم إن شاء الله حتى قز وردي، إيش يهمك فيه؟ أول حاجة استحي من الله على خاطرك تتمسخر على خليقة الله، وثاني حاجة تمش واحد ربي خلق المزيان والمش مزيان والعادي والأسمر والفاتح والأبيض والغني والفقير. شفت المتضادات الكل موجودين، ال degrés الكل موجود. ما عندكمش الحق تميزوا بين الناس باللون. بالعكس انا نستحي وقت اللي يجي واحد يقول لي ولا فلان خسارته اسمر، ولا فلانه ولدت واحد خسارته كحلوش، ولا اسمر، ولا وصيف. اش معناها وصيف؟ باش نثقفوا رواحنا شوية، ما تتقالش كلمة وصيف، راك تقول وصيف à part انك معناها تضطهد فيه على اساس لون البشرة، ولكن ان اصلا بالتاريخ قاعد انت تضطهد في واحد وتقول له يا عبد، والعبودية الا لله، احنا كنا عباد الله وامة الله فقط. معناها يزيو من اضطهاد الناس، يزيو العباد ولات متعقده، ولا واحد يمشي يشوف طفله باش ياخذها لولده ولا بنته ولا راجل ولا حاجة، خسارته اسمر. شو معناها اسمر؟ اول حاجة وقلتها المرة اللي فاتت ونعاود نكررها ولين نموت نقعد نكررها، احنا على base رانا اسمر، رانا قمحيين البشرة، وراهو الزين والعين في الاسمر كيما في الابيض، وراهو pas forcément تبدا blonde وعينيها ازرق وشفايفها rose معناها راهي مزيانه، ومش بالضرورة زاده اسمر والى اخره في الزين، راهو عادي. رانا كنا ناخذ مرحلة اولى، رانا كنا عباد الله، واحد ما خير من واحد الا بحاجة واحدة، بالتقوى، بحبنا لله، بخلاقنا الطيبة. اكاهو كل ما واحد normalement يضطهد نفس، اول حاجة هذه جريمة، انك تمرض انسان والا توجه له معناها حاجة تنقص من قيمته ككائن بشري، ما عندكش الحق. لا يستقيم قانونيا ولا اخلاقيا ولا ادبيا ولا دينيا. امان بجاه ربي يزي وبجاه ربي ما عشت. كل ما واحد مازالوا يضطهدوه على اساس لونه، خاصة نحكي على لونه، هاني نقول لكم امشيو اشكيو بيهم، ما تسكتوش، ما تخليو حتى واحد ينقص من قيمتكم. هو مش معناها انا خاطرني فاتحة شوية وقمحيه و brune، انا معناها نجي انا نغزر لواحد اغمق مني degré، oh tiens لا مسكين، اما تنزهوا شوية وترفعوا. اذا تحكي وتتي عباد تمشي تدفع الفلوس والملايين باش تولي bronzée وتتمنى تاخذ لون البشرة نتاعنا، واحنا مازلنا نحكيو في هذا قمحي وهذا اسمر. وانتم سامحني entre parenthèses، والوضع déjà ذكرتها توا، هل الفيلتر ولا من شنو والفيلر ولا من شنو اللي تعملوا فيه، كل مرة نلقاو وحده. c'est vrai انا كيما الناس الكل نحبوا نعملوا des lentilles bleu gris فازات، اما احنا مش لازم معناها بهذه ندرا شنو les applications. يا ودي ما عادش تعرف العبد، بسم الله الرحمن الرحيم. يا اخي شنو المشكل؟ معناها اول حاجة راهو باش نجمو نتقبلوا الاخر، c'est ça c'est très important. الكلام يجي بطبيعته، شفتوا لازمنا نتقبلوا انفسنا. اذا نحكي انا على نفسي ونصيحتي للشباب قبل الشياب وقبل اللي في الوسط، خلي ثقتك اول حاجة بنفسك قوية. راهو حد ما خير من حد الا بحاجة واحدة، بالاخلاق وبالعزيمه. انا وقتاش نقول هذا خير مني؟ وقت نلقاه متربي اكثر مني، وقت نلقاه تبارك الله هو ناجح ويسعى في حياته خير مني. خلاف هكا الالوان ما تزيدك. شيء، ما تنقص منك شيء راهي ولا تزيدك حتى شيء. ولا ال blonde خير من السمرة ولا السمرة خير من ال blonde. انت شو عملت في حياتك؟ انا نقول للشباب امان يزيو، ما عادش تتغطاو ورا تصاور les applications اللي اصلا وليت تشوف واحد في الفيسبوك ما عادش نجم تعرفه في البرة. ولا نعرف انا ساعات عبد نبدا صحاب انا وياه ونشوفه في الفيسبوك، والله انا قلبي يوجعني ونقول صح دي مش هو، دي ما يشبهش روحه، دي ما يشبهش اللي نعرفه فيه في الدنيا. دي خليونا طبيعيين، خشمنا كيما هو، فمنا كيما هي، حوايجبنا، عينينا كيما نحنا. لازمنا نبداو برواحنا، قناعتنا بنفسنا، نقتنعوا بنفسنا بما نحن عليه، ومن بعد تو نوليو نقبلوا الاخر. donc كل واحد يغزر روحه المراية يقول سواء انا ابيض ولا انا اسمر، سواء انا عندي مشكل ولا ما عنديش، انا قابل روحي كيما انا. اذا هما اشياء نجم تتصلح، معناها خلل، ان شاء الله ربي يصلحه وعندك النية انه ان شاء الله تحسن، انه حاجة عادية، وجه وخليقه وراس وبدن وعادي، نحمد ربي عليه وعلى اساسه نبنيو، ما نعيشوش حاجات vraiment. ساعات والله انا مانيش ضد الجمال وضد الواحد، اما وانا بيدي نحب الزين ونحب الواحد، نحب الواحد تلها بروحه وكل، اما برجولية من الاخير معناها شوافر lentilles مصور بكله ندرا كيفاش، من غير ما ندخلوا في التفاصيل ياسر over over. خلينا نقتنعوا بنفسنا شويه، خلينا نقولوا والله العظيم الحمد لله اللي خلقني ربي على كما انا، ونشدوا لساننا شويه. انا نرى هذا كلامي ديما موجه للناس اللي تضطهد في غيرها واللي يقولوا يا شو مخيب منظرو، يا شو كيفاش اسمر، يا شو كيفاش يا ولدي تلها في نفسك، تلها في نفسك، تلها في نفسك. لا قدر الله يا ربي ما نقولش كلمة يهبط عليك وباء ولا وبال. يزي تجي انا نعيشوا في وباءات توا، يزي ولا بجاه ربي صفيوا القلوب، صفيوا القلوب، صفيوا الدماغ، ركزوا فيما احسن، ركزوا فيما خير. شوفوا اللي احنا لازمنا نعلموا صغارنا التربيه، ما التنمر لا، راه العباد قاعدة تموت وتنتحر وتشد ديارها وتفشل في حياتها من جرة برشا عباد اخرين. بربي تعلموا كي تمشيو تشريوا حاجة لرواحكم، فكروا في رواحكم وفي ذوقكم، مش في ذوق صاحبتي وامي وابويا وعمي وخالي ومماتي. بجاه ربي خليوا شخصيتكم قوية، خليوا انتم اللي تقرروا، مش الموضة اللي تحكم فيكم، انتم تحكموا في الموضة، مش هما يفرضوا علينا لون معين. احنا شنو نحبوا نلبسوا، احنا اللي اصحاب القرار. وقت اللي نوليو احنا نخرجوا من دائرة احنا تتحكم فينا ماكينة الى اشياء اخرى تنوليو لابس علينا. انا راني نحب برشا ولاد بلادي وبلاد بلادي وللناس الكل والشباب الكل، هيك علاش انا ساعات نقول نحب ن partager الافكار هذه معاكم، على خاطر قلبي وجعني وقت نشوف واحد يقول يا مخيب منظره، يا شو كيفاش وصيف، يا كيفاش كحلوش، يا كيفاش شنو، يا ما لا لا محلينا محلينا. انا نحكي على روحي، خشمي كبير، عقدوني قبل خشم كبير، ميسالش خشمي كبير، اش باش نعملو خشمي كبير، الحمد لله عندي خشم نتنفس بيه. ثم عباد ما عندهاش خشم باش تتنفسوا. انا كان جيت نطيح للتنمر هذايا وانا صغيرة راني توا ما وليتش انا اللي انا عليه، وانا لله الحمد لله مقتنعة، انا سمرة وفرحانه بسموريتي. نحكي على.